كايم غورو زخلو نحنا اوكي غزي بزهبنا يقصري دخون يفتح نداولو يصنح يهلو يصبي يهلو مرحتنا عند حليلنا انت سردنا يمون تمزول عوم كما يقرمكم زول عوم ينقرنا له بتحذر اخو عينت كمزي اجرنا عينا خنول عوم انا عسرا سب كودق يبلنا له قال بقال زبلنا زلينا نرزلنا تزي سردنا يوم 3 سنه غزي كمزين تجبرنا حدنت تتناخرنا كمزي تتجبره توهيلو خيد كلون اوشتنا حدنت نخيهلو يسرحلو بنا يبعلنا سبات غيرهم كاو بالعلقن نابنت حوحات عبز قصل مرس ايت ودادر انتبل سويتهم زرعهم ماوص يالا ምርጫ የማይቀር የሚከናወን የሚደረግ ነው ምክንያቱም በአገሪቱ ህግ ላይ የተቀመጠ አስገዳጅ የምርጫ ሂደት በመሆኑ ሰራበት ነገር መኖሩን ማረጋገጥ አለበት ቦርድ ያ በሌለበት ጊዜ አይደረግም በትግራይ ስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ አልተካሄደም በዚህም ምክንያት ክልሉ በፌደራል ምክር ቤቶች ውክልና ሳይኖረው ነው 5 ዓመታት የተጠናቀቁት ሰባተኛው ሀገራዊ ምርጫስ በትግራይ ይደረጋል የኢትዮጵያ ብሔራዊ ምርጫ ቦርድ ከሌሎች ክልሎች ጋር የሚኖረውን አይነት የመረጃ ልውውጥ ከትግራይ ጊዜያዊ አስተዳደር ጋር ያደርጋል ይህንን ጠይቀናቸው ነበር እሱን ነው እንግዲህ አሁን እነዚህን ያልናቸውን ዝርዝር መረጃዎች ጠይቀናል ብዙ መልስ አላገኘንም ምላሽ አላገኘንም እንጠብቃለን እንወተውታለን ደግመን እንጽፋለን ምላሽ እስከሚሰጡን ድረስ እኛም ስራችንን እየሰራን እየተዘጋጀን ግን ጊዜያዊ አስተዳደሩ ምላሽ ሰጥቶ ወደዛ ገብተን የምንሰራበትን ሁኔታ ለማመቻቸት እየሞከርን ነው ያ ብቻ መልስ ሳልሰጠ ተቆማላችሁ በቀጣይ ደግሞ ቦርዱ እየተመካከረ ከዛ የተሻለ ነው የሚለውን አቅጣጫ እዛ ከሚወዳደሩ ፖለቲካ ፓርቲዎች ጋራ እየተመካከረ ምን አይነት ሁኔታ መፍጠር ይቻላል እንዴት አድርገን ምርጫውን ማካሄድ እንችላለን የሚል ኮንሰልቴሽኖች እያከናወነ ወደፊትም የሚቀጥልበት እዛ ከሚወዳደሩ የፖለቲካ ፓርቲዎች ጋራ እየተወያየን እንቀጥላለን ይላል በተመለከተ ህዋትን አስመልክቶ የቀረበ ጥያቄ ነው እንግዲህ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ምርጫ ቦርድ ህዋትን የሚሰረዙ የሚታወቅ ነው ስለዚህ ከዚህ ውጪኛ ምንም ግንኙነት የለንም የፕሪቶሪያ ስምምነትን በተመለከተ ለሚነሳው የፖለቲካ ጉዳይ ከሆነ በፖለቲከኞች የሚፈታ ነው ይሄንን ምርጫ ቦርድ የሚመለከተው ጉዳይ አይደለም ከዚህም የተነሳ እየተደረገ ያለው ውይይት የለም በእኛ በኩል ምርጫ ቦርድን በተመለከተ በየትኛው አቅጣጫ እየተደረገ ያለው ውይይት የለም زيلالا انت قلت تا حنتو قال منبر زولتا خيت تيرسعنا يا ناي بريتوريا قدايس ناي بوليتيكانياتات قدايس اللي زغونه ببوليتيكا يزودا الى هو بوليتيكا حتى من انا تاتكوينم دم فري ماما بوليتيكانياتات ندير I know بوليتيكا مرجع بورد بعلو ابي حمد زي عزز السرح مرجع بورد ونكو يكونن اوريدي خسروا زخلوس انتهي ناولي امسري زمون تلكاكوت مخنياتهم نسو ፖለቲካዊ ውሳኔ እቲ ምክንያቶም ንኸስር ዘም ዝኽኣል እምበር ኣብ ምርጫ ቦርድ ውሽጢ ኮይኑ ጉባኤ ግበር ተባሂሉ ጉባኤ ገብር ነው ይበለ ምርጫ ቦርድ ዝከታተሉ ንሱ ስለ ዝኾነ ናይ ፓርቲ ሕገ ደንብ ይጣሓሰ ፓርቲነቱ ንኽስሩ ዝገበሮም ፖለቲካዊ ውሳኔ ከም ምንባሩ እውን ዝርስዕ ሰብ እኮ የለን ተዋና ግን ተዓንተው ይዝበልኩም እዩ ኣደናጊሮምስ ኣታሊሎምስ ኮንቪንስ ኤንድ ኮንፊዝ ዝበልዎ ንሱ ገይሮም نهزب تግራይ ክበታቱን ዝኸዱ ዘለው ሓይልታት ስለ ዝኾኑ እንተረኺቦም ኣብ ትግራይ ብዘለው ፓርቲታት ተዘይረኺቦም ግን ባዕሎም እውን ከም ትሕዝ ዝገብርዎ ዘለው ገይሮም ከኣቱ ደ ይኽእሉን ትግራይ ክብትንዋ ደ ይኽእሉን ትግራይ እንታይ ተበተና መሬትና ሒዝና እንታይ ተበተና ሓድነትና ኣረጋጊፅና ምናልባሽ እንድሕር ዘይትኾነና ዝዓዲ እውን መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ተረጋጊፁ ንቅድሚት ምስንዳር ደይኮነን ዝሓይሽ ዝብል እዩ ትናተይት ናይ መረፃ ጉዳይ ዝምልከት ሞ ኣውዚኹም ሓሳብ ክትህውን ዝደለኽዎ ትሕዚ ሃብካ ሓሳብ እውን ይተዓብይ ሓሳብ ኢለ ዝወስዶ ምናልባሽ ተጋዳላይ ነባኻ ኢኽ መፅሕ ዝውን ማለት ብዙሕ ውስብስብ ኣይኮነት ነገር ብነፎም ትግራይ ብስረካብ ኢትዮጵያ ክግበር ድዩ ዝርዎ ነገር ምርኣይ እውን ኮፅቦ እዩ ሕዚ ናይ ዓለም ሚድያታት
بقى مونيتور تكبرها 80% من أمحرة أو كل فني أفني أورومو كفرك العلي أولاي عفار كا طريقة إني خانيركا حدش ناي جنبار وجهها يمثل ديكلير جريميوم ما خل عفار أتي مرلو سنتنو ملت عدك زحزو مالتي تقرم تقارو عدكي خرج في جبر قال لي إنه هاي سرعة زكاة فنا إلى خان هبقى لسه كم حد جاءتون نري كلاي أبزو خمس مثلا نايت أتا قداي تراجع يكونس أبسلاماوي جزيون أمرت جزيه أبي جت أنا ركاي مثلا دكتور حاجة هو بعد عملنا فرقان اليوم حاجة مرت أخذ كايدة بيتيا قطريو كتامات تراجع يكونن زما أبزي زنينا له عبدكاس قطر زي ولا كتامات نبر هزبي مو بدنا بتدراجوا كل مغندية تحز النام سكون كل مغندية تحز كتيجمر كل مغندية تحز أجندة غرس تاشمل هاي تجبر له بنوات إسرار وعتني ثمرات أيلا متى تجرز ساعتين nothing سلادي إزارة ولا أمبر بسرعة كان ديو يتقوم نقول بدأ فوق تقرأيه أبتقرأ قلتي كاري كان قل أبتقرأ أين ولا درن أزمرت أزيجي جاي زبل بوليتيكا درجت على أيهلون زبل جنا أنا قمت يبلي كانوا ورا درنا زبلوك مس خمس خول جن نستقرأ بحزي من غير كلام صنعوا صبوري أنا خمس قمتهم بوليتيكا بارت كله يقولوا قلت صلوا بعلم هو حتى ولا درن إحنا إنا ولا در صلوا يا جن فما تقرأي بيزي نازلوا هو أبتقرأ زلوا جنا بقول دركنا عتينا كل زخول خمس في الطريق اللي يمزل لقانا منهم ترى ولا هذي تسرع لها قلتي مرات تقرأي نبوتو غير تملسه 48% مرات تقرأي هزلان أبدا سقمتك زازر هانتاي مالتي زي لو مرات زي تودادرنا لبطا ناتنا يكون نني لك بعلقه مفرام مالت عطي عيناتنا عين فلطون تاتقراي تبال تمرت كالا كو زي ايا هو زي تمرت خلاص يا بوتا بحال مالت نوزي فرمي ممكاتو مالت حسب بغانو قلت خو كغبا واحد قلت غير نو ابز مرت ازي نحنا نساتف انتويدو زغنا عايز قريچت تتلعين انت ام كله حوحات نغتهلو ديها خدوا من سيتاي تكبر لها خبل زغلو ونت مسير تقرا قطي ما يوكم مكره قليل ነገር ሆኖ ከይኩ ዝመረጻ እዚ ብትክክል ከካይድ ይሉ ኣብ ትግራይ ክመጽን ተኺሉ ንትግራይ ተቕሊዱ ዘጥፊ ትግራይ መታት ዘጥፊ ንደቡ ትግራይ ይውን ንባዕላ በሓደጋ ዘለይ ኮማንድ ፖስት ተባሂል ክሳዕ ዝተቐሚጥኛ ኮንሲ ስለዚህ ጠቅላላ ምዕራብ ዝባሃል ጸለምት ዝባሃል ጠቅላላ ሰሜናዊ ምዕራብ ትግራይን ጠቅላላ አይናተይ ልካ አኻ ዲክሌር ትገብር ዘለኻ ባዕልኻ ማለት ውዕል ፕሪቶሪያ ከይበርካስ ናብ መረፃ ተኣቱ ማለት እዚሁ ንሕወሓት ምድሓነ ይኮነ ንኻሊእ ይኮነ ጅንጃካ ይኮነ ንህልውና ናይ ተጋሩ ጥራሕ ዝምልከት እዩ ንልዓላውነት ናይ ትግራይ ህዝቢ ዝምልከት እዩ ጉዳይ ከምኡ ኢሎም ክመፅም ከም ዝኽእሉ ግን ተም ናይ ገንዘብ ናይ ጉዳይ ህዝቢ ኣይጣጠሙን በዚ ኣቢልካ ትርከብ ገንዘብ እንተሃልያ ሓደ ብሓደ ኣይ እዚ እዩ ክንዲዚ ዘውፅእ እዚ ክንዲዚ ዘውፅእ እንዳተዋገዩ ኢሎም ውዓሉ ትግራይ ኣይ ክንዲዚ ለትበል ነዚ ሓደ ብሓደ ምሸጥዎ ኣነ እኮ ናይ ፖለቲካ ድርጅት ናይ ትግራይ ኢለ ኮ ይፅውዑ ምን መንገፍ ናይ ትግራይ ኢለ ኮ ይፅውዑ መንገፍ እዮም እዚኦም ሸከም እዮም መከራ እዮም እዚኦም ኢለ ይፅውዑ ማለት أنا خبري هابو بزي مساحة انترفيو زغور اللودي أبي تغراسي بوليتيكا دري تقاوم يلن اللي مجلس هذا شمو يوسف هاي السلاسي ثانك يو مسناتي حسن من نقرا لي زينا تغراسي كون بوليتيكا دري بحال يلن إلى ذا من شو محيا ملو
بتقبل كاليوم إزيهم طنق ناي تقرأي بلو مان مكرة ناي تقرأي أمزيهم عدا ناي تقرأي أمزيهم من قفي لتوعوا مزيهم سلازي كوميز مسل حيلك ما تخون زغلو مفلات بوي قل نسمع سبيكر يوم زفالتو نسمع سبيكر يوم زفالتو زفالتو سايتون يقولوا كلاي نعم أبرشات زقبرونا نظام كوميوم زيلهم خمس زغول أبرشات زقبر سوالا إذا كل جزيان العلم أكلات إذا مسلسة نيان لا نسوعهم أموسنا تحوس له عبدنا حزني أنا يمرت ورا راس تحوس له أبصر كله زي ما عبالي نزقوله كلهم تفحيق قيم قرب تعرف تبي كله كالي تاريخ جلوه كالي حبري جلوه سلازي ناي قبل متى أخذ الدرجات يوم كوينهم كل عنا زلون تقرأي لك قال الزوج ليه كم زي أمشوا تطريسوا أب مقالة زهرس ماله كم يوم نوصل بارتي نفلفل لنا كلاي تبرت سجناتي سمرت زبال وكنا توهاي ولا حقنا عم أنت أيمن مر نخلي تعمت عدمة تحت خلت تعمت زلوا عدمة فاللي أول الدزاي ساتفين يقولوا قدام سجنا قاعد عند بالي زرع ده سألوا يصوروا ده سألوا بقى حق الله خمسة خايف ولا سلازي سمرت كلها إنه يا بتقرأي أمسي خاد مدقال مالتي بالسجنا سمرت مالتي كو سمرت سلازي ولا دحرين كنا لنا بالسجنا وصغرت يا بتقرأي نمتثاوز قبل زيو تقرأي يقول كومبليت يقبل يكونن يقبلوا منتون يبلين قل إتزنيها ناقزيها محدراقن حدا قطفي وما يكون بس عوازي مقلات سبيل تسمى نحو واحد قداج مسلوز وحو واحد مدحان غير يدردس قداي العلاو مريت تقراي قداي نايزي زبي زي مخانو ندافونتو كزارو ليدن مدرادري ام ينجراي مدرادري مالت مو عدا غير كاس كما غير كا غديف كا نغزل حسب سلطان بزعبه حزب حسن تقول يقول لا وعلى بريتيرا حاجه تقرا بتقراي زبال مرقه كل يقبل له ميلتلي يمغلص كبز يقبل رايت اذا كن كم مغنيات كم مدرادري ويكم زيونو كتباهيلنا وخمزي اول كن نهايه تباهيلو نمزاربي نالاتكم زيكم تزاربوا وني بحالي خو تاب تقراي زغيل تاب تجزاو محدرا انا حزي دابي احمد يقبر له كل اللي امن الحزب نعو كم زي قبور زي الادفايس كاب تقراي كاب جزاو محدرا زبحال زوص زبل امنه لنا انا بقلاس كم زي تمت حجي تعاسل حاجه يا اكونتو تعاسل له زين تعاش من وراو تعاسل له مايكرو فاينانس كليو عددا لو تخكل انا كاب تقراي زغد ادفايس مثلني حزي ناي هزي نبرتي ناي هزي الجنزب يجي برقصኛ نمني دغما خمس نبره قلتي سراوت تاوي خدغم سغن منات ناي هزي نبرتي تتصوعነት نزبي من تግራይ መንግስት ተጸዋዕነት እዚ አንተ አጽፎን ኮንስታ ናይ ትግራይ ሰራዊት ንምፍራስ እኮ ሓደ ነገር እኮ ያ ንዕዘውላ እንድሕር ትክክለኛ ኮይኑ ንምንታይ ለማ አንተ ተዓጽን ጽባሕቱ ኮይድ መግለጽ ዘየ ምርዳ ለቡሽቲ እምበር نو زيكو تصوعنت كو ناي تግራይ ህዝብ ንብረት እኮ انا نقرا دغافي نقرا تقاوم نالو سلازي فرجو ومبر حدا ابريشيت كن غيرنا رحلت زغبا ነገር አለ ዘን ንብረት ሲያ ናይ ህዝብ ትግራይ ኮይነን ክጸንሓ ኣብዛ ሓጻር ግዜ ዶክተር ገብረጽዮን ዝመርሐ ንብረት ትግራይ ናብ ናይ ህዝብ ተጸዋዕነት ዝገበረ ተንኪዩ ክባል ዝግባ ዓብይ ውለታ ይሰርሕሉ ትግራይ በርከም ተና ሕወሓት ንብረት ተወሪስ ማሃለው ولا نهزو تقرأ إن هاللو نفرق نورة توصيل إن هاللو ما زيرو داخل الزغن نزوب زني ذات تبابي عمرار حنية محدر حنية بتقرأ نعو دارت مجلس سب يلان نمنتاي مدر عدري أمتكم أدفانسي وانتو هايبون كوني غني كابي كاب تقرأ كم تقرأكم كم تخبر كالي تناي مرت أزمل اوكي لمن مجلس زي وعل بريتيريا زي جوركا بزعاب تقراي وعل بريتيريا انت تفصمكا
مرات بالي كاري المجلس كم زقوا مني تجاه مندسي وعلى بريتيريا خاتجوري مثلا نايجو وعلى بريتيريا بعد وانا تبيلفي نزين نقول ندفي خاص قبرة بتقرأ يلين كم زقوا نسي وعلى بريتيريا كوي فتيروني ودور ويش ود افترار صحيح ولا ود افترار هو عندي مسوات سلطان وما سمعت نهاية فكرة كم سي ورا بقال سو كوي مسيو وكلنا رخيم كوي مسيو حوحات ما فيها إثيوبيا زلوا مالتي سلازي بوزيز ما تسوي وسيد لا بروتيرياس من معيه لز أمن تزغون يقول لك أنه لا هابزو عرزي وزاخ متخرج اللخو ميخرج قبا مبر بلسقنا كو قبايا جبرة مريجا كايدو تمريتو تولد لسلطان مش حيزو حق تزغون ذي حتى قبايا خي جبرة كوي قبايا خي جبرة ريجيستر تكون كويو تولد المريج سلطان مش حاجة كوي قبايا جبرة بلسقنا بعض هذا جاب يتفلت كله زقبان من ينيرو ني نبلسقنا سلطانك حزي يقبل مصر بناتي مرتا بوردنا إثيوبيا حق مال سلازي حقي إثيوبيا إحنا تقال عايش وتانا من حقي ورقة ما عارفيننا حقي يسرحن قولوا بتكاتش وادا هاي زواج العالم سلازي ترين قوام موزيك وسط زي كايلو نبحث دقة خود خلت رايد يخونس ناي تقارو ربحت قليل زاد تطفي مبر نزيو قلبي طب هو حتى وكنا نخدم الله سينواقع من زكاة واقع زبل حلك في الطريق قالوا هزبك لا فريق وصل كرجع خلل له هو حتى الكاز قبر مسوات يده هو حتى على أجندة دي نستقراي ذوكل أجندة أيو نستقراي لا على الناس ذوكل أيو نهي تقراي بهراو أجندة أيو زبالة تردى سب قال سلوك زول بقلباتو تردى جن خلي ملك عكاز نا زيرو بزيق أنا بدوزغير من الناس بين كذا يكون قرم أو على كل أيوب بتخكل حزي نتم ممثلتي عمسيلهم نخخدو بوتاز خفته يتكايد أنا يبلسقنا تاسويت ولا زلاون انتهي تبل كم زلاون كرد أكاس كعزي خليو تمد نجار كم غيرهم دادا نجارو جزيه بزوا صاروخ صرجن حدا قاعد يخونن مستناي هو حتى أخيبا أتحيسكا لجسة أخيبا غيرهم نيرم حزي ما خلاكم تيه هو حد أو أخيبا نيرم برجس كوشتي إسكعدجة جم جيموميوم ناي وشتم جم جيموميوم ناي تعد جم جيموميوم ناي إثيوبيا جم جيموميوم ناي قرن أفريقيا جم جيموميوم علم لخاوي ملوات أتون جم جيموميوم زينيرو أورينتيشنيو ناي كلتشن 10 شمونتن أورينتيشنيو إذا خبر كله رديتنا ناي علم تأيي ناي وشتنا تأيو كميجرنا إناتهم كم زول نملسهم زبلون سلزنا ورا أو أكاتي تومو إيوم زول من الدلك هتديتيل ون سلزي بلنا مالته تزي أكاتي تومو ون تناي مرز أو قداي ناي حقاون نت قداي انت زي تخاتيتو بلان بي قال يوم أوكي وندحركم إلى مصيوم نحنا قصنا مغياري كاليو عرسنا خيلنا مخادي كالي بات إيراس كعم غيارون كنكد نخلينا سكع خندوق حاسو اللوم وي فتحوا اللوم بجزيئات زي كويناجن سكع خندوق خد اللوم زول سلازل اللو إيه زل عدد كازل لهم زي حويسكاتا أخي وانا حوحاتون حويسكا مستمرس خميري خيين زول نخيد هو عنتو بتجرى لاي ثبتنا تستومت تبي إثيوبيا حقايد دي مرسا زولنا تو أمرتنا يوم هدي إثيوبيا زلها هو نفلتينا تي معلت حسر وزلون كم زخناتات قتي من نخولي نمرة من زي مبخاني وقورو زدلي نقر الله مرسا حقايدة يدل المحاورة سبع علم نيتيبيا مدن قارقن مرسا يدال الله يبل مس ورحدي ولا سلسة سمن مسترفة قنز قورو نقر كلي نمسل لاي ماترالات قال حدا اورينتيشن قال لك قبر زول امنتي زلن شوكين انت غيرو ولا اوستو سنبتا بني حسد غير سعيره قبل انت غيرو ون مبقس كيناتي زخون زل مالتي اكل فيدريشن زغونت تግራይ كمزي قفص بماي عبيا ما يتحسم زبهال ኢትዮጵያ ዘለ ሕገ መንግስቲ
بقيحتن سلمتن تجارو زتتاي شيء نتجارن دحر قديفكا من الوقت نعوز مؤزوز سبات حيز خيد ينتيلو نبكالي مدرخي كالسقاقر مالتي سلازي بقطان تزاورن تخيناتي ولا على مالتي واحد مرتا كايد كميلو نحق مخبار كايد يلو كينات جنسايد فتصيم حجر ما مرتا يتكايدن يلو سري زوو ازين دار ايه زغونة تقراوي مستوي إثيوبيا زلو منقست زغونة زلو تخكلي خنساتة فينا بتقراي وكيلي اخ قبري يزبل سبن دحرلي وين تقراي فلتان وين انت تقراي قالس يلا قداي هو حتى يكون النوزي قداي رتعونتي منقست إثيوبيا انتاي ديلي خمس قبر زلو تمالي توما بتقراي زلو ودباتو مستساتفلو مرتاخ حل فيكلن حق منقستي قبوي مستزل لغناتات تتصايبه خكايده يلو غيرب كند متبع كوينات اويجو سنتت فتسيم دحر سنتت بكوينات فتح زي كال كل نجر ناوع البريتيرا خيدم ناي تقسطو مبال فريمم ناف نساتمون كم منقست فلطخ هو نسون كم منقست ناي تግራይ كم ودبون افلطخ هو تفراريما ممسي بدحري ግን ዝተወሰኑ ፈሪምና ኢና ዝብሉ ባይታ ኣብ ውሽጢ ኮይኖም ዝኸድዑ ሰባት ሒዙ ኣይፈልጠኩምን ኢሉ ሰሪ ዘሎ እዚ ብቐጥታ ነቲ ናይ ትግራይ ቃልሲ ይስርዝ ዘሎ እዚ ኣብ ግምት ዘእተወ ሕወሓት ሓደ ውድብ የተሰሪ ዝምበር ንሕና ክንዋሳእ ንኽእል ኢና ትግራይ ክንውክል ንኽእል ኢና ዝብል ኣብ ትግራይ እንድሕረሊ ከም ናተይ ግምት ካብ ኣብይ ፈሊኻ ዝረአ ኣይኮነን نرى حزب تقرايون مرة خكايد يكل نبي كوين خمرت سلازي نحو حد سلازي فتنا يكون هو حد وي اكسلنت زخون الشقر يولني لنا يكون نان مزلنا هو حد اجندان محور سبع علم من الوقت الدرا درت زفلطو قداي استفرارمو قداي له 50 حدا ميتاوي افتزلو غزياو منغستون بصحيح زلو اكل زيكو صوت قلعت كينو لون قلعتون بقرهم صوت وصبو يطعم يسحق كان يزنقع كان انتح عينت متلال انتح عينت بالشونان مخانوكو استفرارم كاي حيله يفلط كان يلكس امودما اتي فلط كان زول كاي حيل زطايشو غزياو من محدار منغستي اب تግራይ ያለ እንዳበልከስ امرص اخساته فيخلن إلكا مجلس مهاب مزرابس انتهي مالتي أنا تمسلاتي وين ما تمزول زلو أكلات نتي نعقم زختل سب نمدنا قارن نزو قد يزي بقربا زي فلت سب نمتلالن وين معماسن كولو ويكولي أب تقراي زل حيلي نزي تقبل مخادي أنا تزعزنن أب تقراي زل حيلي مخنيات فترة لنزي تخصنا واحدكم ولسو تخصنا بتقراي زول مريحنتكم ولسو تفتني انتخونا يترفدوا ودبات اتن سيبلات محبراتهم مجلس خوصالي إزقبعنا وعل بريتاريا زفرم أكال يفتوه بزي يقدس منقست تقراي قبلني تستطيع منقست تستمرس منقستي كم ودب حوحاتي زقبالي بنهات حريا كابلك حراي تبهاي دحريو وعلم ختام تمولي سيف التكاني لخسرت كله ودوات ما قدفن نتمخنيات نسحيزن زق علسا نربح حزب تግራይ ለን ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ብጽሕነት ናይ ፖለቲካ ናይ ህዝቢ ትግራይ ረብሓ ንረጋግጽና ለን ዝቅ ኣለሳ እተን ሲቪላት ማሕበራት ዩኒየን ኮ ኩንናን ናብ ዘይኮነ ግጭቲ ከምራሕና ዓገብ ክብላ ዝግበእ ግን እዚ ተሪፉ ትኽስና ውሽጢ ትግራይ መሊስካ እቲ ናይ ፌደራል ክሲ ክሰብሕ ክጠናኸር ምግባር ብትግራይ ምርኣይ ትዝሕዝን ስለዚ እዚ ኣብ ግምት ኢትካት ዓንቶ ተጋዳላይ ዘላ ህዝብ ምንቃሕ ናይ ነፍስ ወከፍ ትግራዋይ ሓላፍነት እዩ ምክንያቱ ህዝቢ ትግራይ በቲንካ ዝካየድ መረፃ የለ ሓንቲ ናይ ፌደሬሽን ኣካል
እስካብ ሕጂውን ናፍቱ ንውር ሕገ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንኸይትምለስ ብሓይሊ ዓሚፁ ዝሓዞ ቦታ ኣሎ ብውዕል ፕሪቶሪያ መሰረት ክምልሶ ይከኣለን ስለዚ ናትና ድኻምዲ ባዕልትና ክንሪኦ ንውሽጥና ሕጊ ዲና ነኽብር ዘለናስ ደኺምና ኢና ውሽጥና ክንርኢ ክንኽእል ኣለና እዚ ክንፍትሽ ተኾይና ግን ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይቲ ዝዕምፅ ዘሎ ሓይሊ ገልገልትን ነቲ ዝዕምፅ ዘሎ ሓይሊ ዝቃለሱ ዘለውን ግን ደም በፈሊካ ግን ተቃልሲ ክካየድ ክኽእል ኣለዎ ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጓኒኻ ሕወሓት ጥራይ ኣይኮነን ዝጓነ ዘለው እዚ ኣብ ሕወሓት ውሕዳት ሰባት እዮም መሪሕነት ዘለዎ ኣፍተን ቶፕ መሪሕነት ዘለዎ እኮ 40 ገለን እንተሃልዮም ኣፍተን ስራሕ ፈፃሚት 9 ድሕረልዮም ኣብ ትሕቲ 100 እኮ እዮም ኩሎም ተቐሊልካ ትኬዝ እቲ ምኽንያት ትብድሕልኡ ዘሎ ትሕዝቶ ኢና ክንርኢ ዘለና ማእኸላይ መንግስቲ ወይ ድማ ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ዝብል ሓይሊ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ ትማሊ መሪፅና ጨፍጪፍና ሎሚ ከይንመርፅ ሰሪዝና ንዑ ዝመስሉ ውድባት ጠፍጢፉ ትግራይ ግዛኣታ ከይምለሰት መረፃ ኣካይድና በዓልትና ማኖ ክንሕዝ ወይ ድማኒ ፍርቂ ትግራይ ንስእነሉ መስርሕ ክፍጠር ይደፋፍኡ ዘሎ ነዚ ተሓወሩ ተጋሩ ንርኢ ኣለና ስለዚ እታ ናይ መረፃ ቦርድ ሰበይቲ ትዛረብ ዝነበረት ኣብ ትግራይ ተስፋታት ከም ዘለውን ትሕብረላ ማለትስ ተስፋ ይንቆርፅን ክንዘራረብና ንዘራረበለና ትብዘለ ምስ መን እያ ትዘራረብ ዘላ ምስ ግዚያዊ መንግስቲ እኮ ሕወሓት የጣይሽዎ ሕወሓት የለን ተሰሪዙ ትብለና ኣላ ምስ ግዚያዊ መንግስቲ ትዛረብ እንድሕረልያ ሕወሓት ዘጣየሽ ምስ ሕወሓት ትዛረበላ ማለት ብኻልእ ይባሃል ወይ ንሕወሓት ሓቢኡ ካብ ሕወሓት ተኸዊሉ ግዚያዊ መንግስቲ ይዛረብ እንድሕረሊ ህዝቢ ትግራይ እዚ መስርሕ እዚ ዝሸፈጣት እዚ ተንኮላት እዚ ካብ ሕጂ በኣጋ ክቃለሶ ክኽእል ኣለዎ ንትግራይ ዘይውክል መሪሕነት ኣብ ትግራይ እንድሕረሊ ብሻጥር ናይ ትግራይ ኬዝ ዝሓዘ ውድብ ሰሪስካ ናይ ትግራይ ናይ ቃልሲ ብልሒ ዝተፈራረመ ውድብ ንፍተዎ ከም ህዝቢ ትግራይ ትውድብ ምስ ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ብመሰረት ሕገ መንግስቲ ኢትዮጵያ ዝተዋዓለ ውዕል ኣሎ ትውዕል ንሱ መልክዕ እንተይሓዘ ክስረዝ ከሎ ነዚ ሰሪዝ እየ ዝብል ኣካል ብሕጋ መፂኡ ንሕወሓት ብድሕሪት ገዲፉ ዝወዓዓል ኣብ ትግራይ ዝኾነ መሪሕነት እንድሕረሊ ንህዝቢ ግልፂ ይኸውን ክኽእል ዘለዎ ሕወሓት እውን ኣብዚ ዘካየደ ኣኼባታት እዚ ፈትሹ ንህዝቢ ዕላው ክኸውን ዝግብኦ ዕላው ገይሩ ዕላው ዘይኸውን ኣብ ውሽጢ ሒዙ ብመግለፅን ብገምጋምን ጥራይ እንተይኮነስ ትገምጋም ናብ መሬት ወሪዱ ፈሪዩ ህዝቢ ትግራይ ዘድሕን መጻኢኡ ዘውሕስ ገምጋምን ኣኼባን እንተዘይነይሩ ከምቲ ናይ ቅድሚ ሕጂ ሽሙምን መፀውዒን ኣኼባ ኮይኑ እዩ ክተርፍ ነቲ ኩሉ ይፀሚቖም ዝተማየጥሉ ካብ ውሽጦም ሓደ ክኸዳዕ ንኣብይ ቀቢሉ ነቲ ናቶም ገምጋም ኣብይ ወሲዱ ተተጠቒሙሉ ሕዚ እውን ናይ ህዝቢ ትግራይ ምጥፋእ ምስላጥ እዩ ዝኸውን ኣኼባ ኣብ ግብሪ ክወርዱ ክኽእሉ ኣለዎ ኣብ ውሽጦም ዘሎ ንቦርድ ናይ ኢትዮጵያ ናብ ውሽጢ ስሒቡ ሕወሓት ንድሓር ገዲፍካ ካልኦት ውድባት ወይ ድማ ሕወሓት ይጥፋእ ዝብላ ውድባትስ ከመይ ገይረን ንህዝቢ ትግራይ ወኪለን ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኮይነን ምእንቲ ህዝቢ ትግራይ ኢለን መረፃ ከካይዳ ዝኽእላ ብሄራውያን ንድሕር ኮይነን ሕወሓት ክንዲ ዝሓመቐ ይሕማቕ ኣብ ትግራይ ስካብ ዘሎ ይሕማቕ ይፀብቕ ኣብቲ ዝነበረ ቃልሲ መሪሕነት ናይ ባዕሉ ስለ ዝተዋፅአ እንዳመርሐ እውን ስለ ዝመፀ ንዑ ይጥፋእ እንዳበልካስ ንዑ ሰሪዘየ ምስ ዝበለ መንግስቲ ትግራዋይ ኮይንካ ከምውድብ ከመይ ጌርካ ትሰርሕ እዚ ኣብ ግምት ዝእተወ ገምጋም ገይሮም ከምቲ ዝበልካዮ ፕላን ቢ እንተዘይሰሪሖም ኣብ ናይ መሓንቆ ክረ እንጥልጢሎምና እንድሕረልዮም ብሕጂ እውን ደወል ንድውል ኣለና ስለዚ ንዕኦም ዘይውክል እሞ ብሽሞም ዝሽቅጥ ተሃልዮ ውሽጦም ፈቲሾም ህዝቢ ትግራይ ካብ ዝመዘዝ ናይዞም ትማሊ ተተይ ዘበልዎም ኣካላት መፃወቲ ከውፅዎ ኢና ንምህፀን ሕጂ እውን ናብ ግብሪ ክወርድ ምስ ፀጥታ ምናባባት ክህሉ ኣለዎ ምስ ህዝቢ ኣብ ደገነ ውሽጥን ዘሎ ምናባባት ክህሉ ኣለዎ እቶም ኣብ ውሽጢ ኮይኖም ንዕኡ ይጥፋእ ዝብሉ ዘለዉ እውን ክንጠፍእ ኣይንኽእልን ናህና ምጥፋእ ናህታትኩም ምጥፋእ እውን ዘቃላጥፍ እዩ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ፈላላይ ሓቢርና ንፍታሕ ኢሎም ናብ ውሳነታት ተዘይኣትዮም ካኣት ኣለዎም ኢልና ኢና ንምህፀን ዘለና እሞ ትፅቢትና ምናልባት ነዚ ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ወጢንዎ ዘሎ ብሽም መረፃ ሕወሓት ሰሪዝካ ኣብ ትግራይ
أنا خوكلي أي توكلن زبل نايم سحب جمر جيركا عراقو مسيلو وشتي كنات كفيتو نهزو تقرأي تشوفوا مسرح سرح زلو زيب قم زقتوا قم كوينو نهزو تقرأي زدحن أخيراتات كوينو انت زي كوني تاوزين اللي على الخوضو مس كل من مابات جيركا هلواتنا نرقاو بيصلو مسرحات كفت أرينا نمهسن تزي كوينو جن منغستي إثيوبيا زقبر زلو أزي حدقنيا مسرحي أبي إثيوبيا مرسا نشمو خكاية يخيل يخون انت زي تخايد دماني كوينات أنا تزوز حميتاوي بشم مرسا هوكو تلع عيلكا سلطان من نوح كوينات بتقراي مخفاتي ديلي زول امنة اللني تاوصات خوينا دما ناشفت غيركا سلطان زنا وحل تراي بمحورسب عالم كينقف مرسا سجر منغست توهايلو كيبل نتي ومبرو زو اخلق صرحيزو سلازهلو نانا منغست زولا اكلاتون تفطيرهم سلازلو بو غيرو شفيتو محورسب عالم زينا زغورو لغاطام انت زي كوينو مرسا تباهيلس اب تግራይ ዘሎ ውድብ ሰሪስካ በኢትዮጵያ ዝግበር መረፃ ለይለ ኣምንን ኣብ ቅድሚት ግን እንታይ ከም ዝኸውን ሓቢርና ክንሪኦ ኢና ዝብል እምነት ኣለኒ ገረም ንሶም ክሰርሑ ኣለዎም ሕወሓት ከም ውድብ ኣቀዲማ ክትሰርሖም ዝግባእ ክትሰርሕ ኣለዋ ተዘይ ኮይኑ ግን ሓደጋ ይመፅን ብዝብል እውን ኣብ ውሽጦም ብዘለው ናይ ብልፅግና ሪፖርት መቐበልቲ እውን ተሃልዮም حارجا خمسي خليو نتهزم تيبلعوه حسوا لهم قدمهم زبل وانا نتوخ حزمه